موسكو عاصمة روسيا وأكبر مدنها، هي واحدة من أكثر المدن تأثيراً في العالم. تقع على ضفاف نهر موسكو في الجزء الغربي من البلاد. تعتبر موسكو مركزاً سياسياً واقتصادياً وثقافياً رئيسياً، وتضم العديد من المعالم التاريخية والثقافية التي تعكس تاريخها العريق. تأسست موسكو في عام 1147 على يد الأمير يوري دولبوروكي، وكانت في البداية مجرد قرية صغيرة. في القرن الثالث عشر أصبحت موسكو مركزاً مهماً بعد الغزو المغولي. في القرن الرابع عشر أصبحت موسكو عاصمة لدوقية موسكو الكبرى، وبدأت في التوسع والنمو. في عام 1480 أصبحت موسكو عاصمة روسيا بعد تحريرها من الحكم المغولي. خلال القرون التالية شهدت موسكو تطورات كبيرة، بما في ذلك بناء الكرملين الذي أصبح مقراً للحكومة الروسية. في عام 1712 نقل بطرس الأكبر العاصمة إلى سانت بطرسبورغ، لكن موسكو استعادت مكانتها كعاصمة في عام 1918 بعد الثورة الروسية. خلال الحرب العالمية الثانية لعبت موسكو دوراً حاسماً في الدفاع عن البلاد ضد الغزو النازي. بعد الحرب أصبحت موسكو مركزاً رئيسياً للاتحاد السوفيتي، وشهدت تطوراً صناعياً وثقافياً كبيراً. الأماكن السياحية في موسكو: الكرملين، مجمع تاريخي يضم العديد من القصور والكاتدرائيات، ويعتبر مقراً للحكومة الروسية. الساحة الحمراء، واحدة من أشهر الساحات في العالم، تضم كاتدرائية القديس باسيل وضريح لينين. متحف تريتياكوف يحتوي على مجموعة رائعة من الفن الروسي. حديقة غوركي، مكان رائع للاسترخاء والاستمتاع بالطبيعة. مسرح البولشوي، واحد من أشهر المسارح في العالم، يقدم عروض الباليه والأوبرا. المأكولات التقليدية في موسكو: بورش، حساء الشمندر الشهير، يقدم مع القشدة الحامضة. بيليفيني، فطائر محشوة باللحم أو البطاطس. بليني، فطائر رقيقة تقدم مع الكافيار أو القشدة الحامضة. شاشليك، لحم مشوي على الطريقة الروسية. سلطة أوليفي، سلطة روسية تقليدية تحتوي على البطاطس والجزر والبازلاء والمايونيز. اليوم، موسكو هي مدينة حديثة تجمع بين التاريخ العريق والحياة العصرية. تضم المدينة العديد من المعالم الأثرية والثقافية، وتستمر في جذب الزوار من جميع أنحاء العالم لاستكشاف تاريخها الغني وثقافتها المتنوعة. بالإضافة إلى ذلك، تقدم موسكو تجربة طهي فريدة من نوعها تعكس تقاليدها العريقة. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم المزيد من الفيديوهات الرائعة. شكراً جزيلاً لدعمكم المستمر.